مرحبا حبايبي، اليوم تمرد على الاعلامي ياسر سامي. ياسر سامي يقول ما اصبح اني اعلامية ولا شاعره ولا فنانة ولا مذيعه، okay. ويقول اني دربتك وانت فتي لي على الانستغرام. زين، اني من فتت لك على الانستغرام شلون دريت بين انت تريد تصور برنامج وتريد لك بنيه؟ هو انت الفتت علي، انت الفتت علي. لو تخليها بالصدق، لا تظل تكذب على العالم. والبرنامج بعدين اول شيء اني نجحته، لو مو اني العالم ما يباعون ترى عليك، ما حد ما يحبك لين انت، okay؟ لا تظل تصرح بكيفك، وجميع القنوات لا يظلون يصرحون بكيفهم ولازم تتحاسب ولازم تتحاسب. سويت جريمة؟ اني ما سويت جريمه، مجرد سويت مقلب اني وصديقاتي. ليش حارقين قلوبكم؟ شنو ماتوا وراي العالم؟ ماتوا وراي مثلا؟ ما حد ما مات وراي، عادي. تراحموا لي، اكو ناس تراحموا لي، اكو ناس غلطوا علي، عادي، اتشرف. وارجع واقول لك مو انت اللي تقيمني ولا الناس بتاعتك اللي يقيموني، جمهوري هو اللي يقيمني، الناس اللي تحبني، لان اني الفضل الي، اني نجحت البرنامج. وبعدين انت من تقول البرنامج صورناه باسبوع، شو وقت لحقت تدربني؟ شو وقت لحقت تدربني في دول الله؟ والله انت لا لحقت تدربني. انا كان عندي موهبة شعرية واني صرت جريئة قبال الكاميرا وما خفت، وبعدين كل شيء انت ما سويت لي، okay؟ كل شيء ما سويت لي. ايش سويت لي بالله؟ شلون دربتني في دول الله؟ واني طبيت لك على الانستغرام. كافي كذب، كافي تكذب، كافي تشوه صورتي قبال العالم، ترى عيب والله، انت اعلامي ومعروف.